مشاهدين ماما، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ كلشي بخير؟ كنتمنى تكونوا دائما مزيانين وبخير. كيف غاديين مع رمضان، مع الجو د رمضان؟ غلبكم ولا غلبتو؟ ايوا كنتمنى تكونوا مزيانين. شوفوا الجو خاوي، جبرتينا ماشي نتاخرو، ماشي نكرفور، تمشيو شوية على رجلنا. اولا قريب لينا حنايا كارفور من هنا. خليني دابا انا غادي نهضر معاهم. ايوا دابا وحيت هي أنا ماشي. قولوا لي واش توحشتوني ولا. السلام عليكم المتتبعين والمتتبعات ديال عزيزه، كيف نتوما؟ لاباس بخير؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. كيف مشيتوا مع رمضان؟ غلبتوا ولا غلبنا؟ انا صراحة بدا كيغلب لي واحد شوية، بدا كيصعب. كنحس دغيا مع الشميشه طلعت، كنحس دغيا بالعطاش وداك الشيء، ولكن صراحة حنا ماشيين. حنايا ماشيين مع الجو. حنا اليوم أولاً نتوما قررنا رمضان دغيا غادي يفوت، رمضان دغيا كيفوت. حنا الناس اليوم أنا مشات قررنا طايرة انه مسكينة. نوريكم التخفيضات اللي داروه كارفور. نشوفوا واش أي عنده شي كارفور. تخفيضات. ما كنظنش انه déjà مشينا عند كارفور، déjà مشينا عند كارفور. أولا أنا ديك الساعة كنا ما ما صورنا لك شي ملي مشينا. هو نشوفوا كيفاش زعما عندهم. كنقصد واش واش لا، كيفاش عندهم تما الجو يعني. لا déjà صورنا له، غتكون هذه ثاني مرة كنصور لكم في كارفور. المهم حنا ماشي بزاف كنصور لكم في كارفور، كنصور لكم بيم، كنصور لكم ايوا حاجات أخرى. انتوما جبرتونا ماشي مشاهدين. كان هنايا الدنيا خاوية. هايلة، شو هادي اللي عندنا مزيونة كيوتة. كلشي كلشي خرجنا حتى حنايا معنا سوزي. ولكن حنا ماشي كافي، ما عندنا فين نحطوها. ما يبغيوش ندخلوها. ما كاين عاوتاني شكون نبقاو معاهم. ايوا انتم المشاهدين ماما، ايوا اش اخباركم؟ ما تنساوش عرفتي نوري لكم كارفور. اي حاجة تاخرنا نشاركوها معاكم، نوري لكم ونشوفوا الاجواء تما كيفاش عامل، واش كاين شي واش تخفيضات غادي نشوفوا عاوتاني واش أولا داروا الزينة لا. د رمضان. ايوا نشوفوا شنو كاين. ايوا يا ايوا اختي. نتوما معنا وقربنا كارفور، راه قلت لكم راه قريبه لينا. هاي انا كنوريكم الطريق. الناس حنا نمشيو شحال هادي ما معانا. تمشينا على رجلنا. والله الا نعملوا شي حنا اليوم رياضة. نعمل رياضة. كاين normalement راه حنايا خصنا نعتنيو بالصحة ديالنا، كل صباح نمشيو ونتمشاو في هاد نعملوا الهواء وفي هاد رياضة. الغابة وداك الشيء. الصراحة هاد راه مزيانه، بنادم يفطر ويخرج، يصلي التراويح ويسالي ويخرج يعمل شوية شي اللي انا يتمشى. كنهضر من مور الفجر مثلا، ولا من استثناء رمضان. يعني لا ماشي في رمضان مور الفجر. ديك الساعة يمشي. التراويح تما. انا قلت مور التراويح بعدا، راه ماشي مور الفجر، راه مور الفجر ديك الساعة ديك الماكلة مساكين اللي كلاو يمشي لهم في الرياضة. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا انتوما علاش كنهبط يدي؟ حيتاش كاين اللي ما يبغيش يبان، كاين فهمتو يعني عليا كنحترمو الخصوصية ديال اي واحد. تما راه قربنا اول كارفور غير هنايا، غير فاينا حنا قربنا ليلو كارفور راه فاينا، عرفتو فين زاد ال transport راه تما قريب. انا قلت لكم قريبه لينا. مع حنا حنايا كنتمشاو. كنتمشاو كنهضروا معاكم، ما حسيناش نسيين. بالطريق مرة. هايدا قولوا لي كيفاش عندكم نتوما الجو، واش نتوما هايدا يعني حتى حنايا الجو خاوي بسبب اللي كيصلي التراويح. دابا يدوزو هاد 10 ايام يعني من رمضان، صافي نص من رمضان صافي كتجيو عارفين شو شكون عامرة. ايوا الله يتقبل يا ربي منا ومن الجميع، و الله يتقبل منا ومن الجميع يا ربي المسلمين، الله يقبل منكم الله يتقبل منا. هانتوما كنبان لكم غير اللي هي الاضاءة ديالنا. ايوا هادشي اللي كاين للمشاهدين. عاودوا لي اخباركم. ايوا واش غادي نقول لكم للمشاهدين، هانتوما الناس خارجين، هانتوما علاش بنادم كيعمل كسيده؟ شوفوا كيفاش كيدعموا في الطريق، راه من عذرو بنادم كيعملوا كسيده بهذاك المواطن، هما في عاودوا يتمشاو معاوطين، ما كيتمشاوش معاوطين. الله يهديهم وصافي. الله يهدي الجميع. خصهم يتمشاو معاوطين في الطريق، ماشي هما ماشيين هما بحال كيشطحوا في الطريق. هما ماشيين هما كيبداو بهذاك الموتور هايدا، لا كيجيبهم في راسهم. الله يهديهم وصافي، والله يهدي الجميع. هانتوما قريبه ليها هذيك الزنقة، قريبه للكارفور. صافي البنات دابا غنطفيو الكاميرا تنوصلوا عاوتاني نوريكم، حيت عييت وقيله متعاود. الله يجيكم هاد الفيديو طويل. وانتم ما خصناش نطولوا عليكم المقدمة. ايوا انتم جبرتونا نقطعوا نمشيو ليهين، عندنا شي سخره تما. لاحظتي واحد الحاجة؟ نمشيو نقطعوا واحد السخره ليهين هذيك الساعة تك راه هو كارفور. شوفوا البنات صراحة لاحظتوا واحد الحاجة، راه هو اللي كيبان لكم. شو شي الارض نقية ما شاء الله زوين. هو شو شي بان لكم، راه هو زومي واحد دقيقة. تما البنات. ايوا انتوما معانا، شوفي الارض نقية. هانتوما هكا كارفور وصلنا ليه هو هذاك، وحنايا ماشيين. وهانتوما انا كنصوركم راسي، عرفتوا شنو نقول لكم ولا لا. وهانتوما وصلنا كارفور، حنايا ندخلو نشارك معاكم واش اللي كاين. هانتوما كارفور دخلنا نشارك معاكم التفاصيل. هو جبرتونا غادي نتاخدو، زيد نشوفو شنو كاين عندهم هنايا. كان خاصني صراحة هاد داك البيتزا، انا كان خصني هاديك البيتزا هنايا الشاورما. ها هي شو عرفت وقيلا نديو شي وحدة هاديك البيتزا. شو ها هي ندي وحدة، ندير وحدة ديال البيتزا. شوف واش مارسة، شوف شو معوطة هادي، شوف شو معوطة. عطونا نديو هادي. شو هادي مزيونة هادي، شو هاديك عاوتانية. هانتوما مزيون عندهم هادشي هنايا. ها هانتوما هاد التمر، هاد ال dessert شحال كامل، هادشي مزيون صراحة الله. ها بطاطا، ها اللي بغات تشري، ها البطاطا، ها نديو وحدة. لا ماشي ما غاديش تحتاجو واقيلا. شنو هادي؟ هادي ما عرفتش شنو هادي. هادو pommes de terre، هادو بطاطا دايرة بحال هادي. لا لا ما خصناش، ما خصناش. اجي اجي علاش خليتي؟ شنو نشري نشري لا لا يلا زيد شو لين. انتم عندهم بيضات. عقلتي على هاد الزبدة اللي كنا كنشري اللي كانت شحال هادي، كانت سلا كان باقي فيها المذاق، كان باقي فيها المذاق شحال هادي. اجي نديو الجبن. شو هذا؟ لا ماشي هذاك، خصني الجبن. الجبن هانتوما الحبايب. ها شي عندهم صراحة الله مزيون. خصني ندي واحدة الجبن. تي واش هادو فيهم؟ نعم خصني ندي الجبن. وي ندي وحدة بحال هادي. قالوا واش نديو هادي؟ حتى خصني نعمل بيتزا ونشارك معكم المشاهدين. دي نزلة نديو. فين هي خاص؟ خاص ديك الساعة نشارك معاكم. هانتوما نقولكم كلشي. جبت هاد ال carré ياك، جبت هاد ال carré كريكين. جبت هاد الماكلة لسوزي، عندي واحد دار واحد بحال هادي مزيان، هادي ساعات شاركه معاكم هانتوما عندنا فيديوهات معاكم. جبت باش نعمل بيتزا، جبت جوج جبان، جبت الورقة فينو باش نعمل داكشي معمر ديك الساعة نشارك معاكم. هيا جبت هادي بيتزا باش نعمرها باش كتجينا خفيفة دغيا خفيفة ما يعجبنا المشاهدين، هي كنعياو. جبنا هذا مزيان ولكن غالي والله. ايوا صافي جبت هاد العصير، جبنا هذا، جبت هاد المناضه كتعجبني صراحة ملي كناكل نشربها. جبت هذا وكيعجبني الحليب هذا، جبنا هاد الحليب كيعجبني احسن من الحليب اخر. وجبنا الرايبي ياك، جبنا الجبن الموتزاريلا باش كيجي مزيون في البيتزا. عرفتي المشاهدين نقول لكم مشاهدين. ايوا جبنا هذا ديك الساعة نشارك معاكم شنو غادي نعملو فيها. حتى مشاهدين ماما سيروا دغيا باش تجبروها، عرفتي راه فيها برومو، راه دغيا راه ما بقاوش بزاف تما، عندهم هادشي مزيان الصراحة الله. ايوا شنو باش نعملو شي كيكات المشاهدين. ايوا شرينا السكر، السكر يا السكره نتوما مشاهدين شرينا السكر. ايوا صافي وهادشي ولا باش غادي دابا عندي المفاجأة الكبرى هي هنايا نوريكم شنو عندي. ايوا بسم الله، جبت هاد الطالون هذا واعر المشاهدين ماما. ايوا جبت هذا كيعجبني، هذا الاناناس كيعجبني هذا، وهذا ما عرفتي شني، المهم هذا المهم نتوما تما. جبت الطالون هذا دفاني، جبت جوج تقول غير اللي وصف المشاهدين وما كياكلوش دانون. جبت هذا كيحمقني، عرفتي هذا شحال مزيون المشاهدين، ذوقوا ردوا عليا عرفتي كيحمق. وهذا كيعجب الوالدة، كيعجبنا بالشوكولا، انا ما عنديش مع الشوكولا المشاهدين. جبت جوج flan، انا عندي مع flan. ايوا ضروري نتهلاو في الوالدة. جبنا لها مسكينه هادو، جبنا لها هادي، وانتم قولوا علينا صافي. جبنا هادي، هادي هي المفاجاة الكبرى. وهاد الدانون انا كيعجبني التوت، التوت كنحماق عليه، شي حاجة اللي اسمها التوت. ها هي حتى هذا جبت التوت، حتى انا كيعجبني التوت، حتى هذا التوت، هذا بيرلي. ايوا الشكل النهائي. ايوا ها المفاجاة الكبرى ما تنساوش. ايوا نتوما مشاهدين ماما ديك الساعة قولوا توقعوا لي شحال يكونوا في هاد السخره كاملة، شحال الفلوس، شحال عطيت. قول على الله ونشوف اللي خرجات غنعرفها. برافو ليلى. قولوا توقعوا شحال نكون في هاد السخره هادي. ما تنساوش تدعمونا وتعملوا لنا like، اشتراك، ما تنساوش تضغطوا على داك شنو اسمو داك اللي تما اللي على اليسار، ما تنساوش الاشتراك والجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ايوا كنتمنى كتبوا لي في التعاليق كيف جاكم هاد الشيء، كنتمنى نجيو خفيفين على قلبكم. ايوا هادشي نشارك معكم شنو غادي نعمل في هادو، علاش شريتو باش نعملو فيهم شي حاجة كيجيو مزيونين بحال الكيكه بحال المهم اللي نشارك كيف يعجبو فيهم بزاف، بسبوسه، كيكة، يعني اي حاجة كتجي مزيونه هنايا. و les pâtes شنو اسمو بالدجاج كيحمقوني انا واخا غير تعملها في هاد ستيدو، ولا بغيتي شي تعمل كبيرة كتعمل ستيدو. ايوا les pâtes يا les pâtes، ما اسمع انا les pâtes ورقة فيلو يا الفيلو. هانتوما كاينين فيها بريوات، بسطيله ديال الحوت كيعجبوني. المهم بما نعمرو بها قنيطنات، المهم اي حاجة عملنا بها هانتوما نشاركوها معاكم. هادشي اللي كاين للمشاهدين والمشاهدات. ايوا ما تنساوش like، انا كيعجبني شوف هاد الحليب هو اللي مزيان. ما تنساوش ال like. I love you في سبيل الله، وتبقاو على خير يا المشاهدات. ما تنساوش تدعمونا.